بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من الفتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب الصعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلموا من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علما لن تحصوا فتب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علما أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم
أنفسكم من خير تجده عند الله هو خير وأعظم أجر واستغفروا الله إن الله غफूर रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के दूसरे अशरे में एतिकाफ़ किया करते थे। एक साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं दिनों में एतिकाफ़ किया और जब 21वीं तारीख की रात आई, ये वो रात है जिसकी सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ से बाहर आ जाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मेरे साथ एतिकाफ़ किया हो वो अब आखिरी अशरे में भी एतिकाफ़ करे। मुझे ये रात ख्वाब में दिखाई गई लेकिन फिर भुला दी गई। मैंने ये भी देखा कि इसी की सुबह को मैं कीचड़ में सजदा कर रहा हूँ, इसलिए तुम लोग इसे आखिरी अशरा की ताक रात में तलाश करो। चुनाचे इसी रात बारिश हुई। मस्जिद की छत चूंकि खजूर की शाख से बनी थी इसलिए टपकने लगी और खुद मैंने अपनी आंखों से देखा कि 21वीं की सुबह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक पर कीचड़ लगी हुई थी।